بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. السلام عليكم حبيبتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبألف صحة وعافية. صبحتكم أنوار النبي، صلوا على الحبيب مصطفى، اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. فيديو اليوم خاص بمشتريات شهر اوت. يعني كما لاحظتون هذه شهرين ولا ما تسوقش، مازال يعني بيت الخزين كما نقولوا ما راهش فارغ، مازال فيه، لكن هذا الشهر شريت واش كان خاصني. كذلك شوفوا يعني وزدنا في بيت الخزين بلا ما ننساو الحصاله نتاع رمضان والحصاله نتاع الصرف. ونبداو بسم الله على بركة الله. كما قلت لكم هذا الشهر مشتريات شهر اوت مع الاسعار، يعني الاسعار راها في تزايد وخاصة سعر القهوة. شريت كذلك بعض المشتريات لبيت الخزين، ما نساوش يعني بيت الخزين ماشي غير ناكلو ونخلو يعني بيت الخزين تاعنا فارغ. كما تلاحظوا يعني السكر انا مازال باقي لي تاع الشهر اللي نخدم به. شريت كما تلاحظوا هادو زوج نتاع 5 كيلو، 5 كيلو ديتو 42,000 ل5 كيلو، غنديروه في بيت الخزين. كذلك هاد الشاي يدير 33,000 للقابصه، يعني مليح، نوعية مليحة. السكر ولا تاي راح نخليهم ان شاء الله لبيت الخزين. كذلك ديت الزيت راه 58,000 لل5 لتر زيت عافية، 58,000. زوج راح نخليه لبيت الخزين وواحد راح نديره ان شاء الله في الكوزينة تاعي. يعني انا مبقاليش الزيت هذا الشهر، كان كمل لي زوج راح نديرهم في بيت الخزين وبيدو راح نستعمله، يعني هادو للخزين. ونشوفوا يعني واش شريت المشتريات الشهرية اللي كانوا خاصيني. شريت كما تلاحظوا هذه السفه ديتها ب 16,000، هذا طعام الشعير يعني هذا غير ليا ديتها ب 11,000. القهوة راها غالية غالية، يعني انا القهوة كنت غير الشهر اللي فات ديتها ب 32,000، هذه رياضو هذا الشهر لقيتها ب 36,000. شوفوا الفرق، يعني راها في تزايد. انا عندي في بيت الخزين لكن شريت نتاع الشهر، يعني راح نحبس شوف يعني شوية السعر يطيح نتاعها ونبدا ندير في بيت الخزين. شريت كذلك هذيك الطماطم دير ب 19,000، والخماره شريت هذا الروز يدير ب 17,000، وشريت هذا الحمص تاع كارانتيكا دير ب 11,000. شريت هادو ثلاثة، هادو كان تاع الشهر نتاعي. شريت سباغيتي سيم، يعني كيف سباغيتي كيف المقارون كيف vermicelle كاع راهو يديرو 6,000. هاد 6,000 عند ال supérette، لكن عند الحانوت الله اعلم، انا ما نشريش من الحانوت. شريت هذا السائل تاع اليدين راه يدير ب 43,000. شوف السومه عاد راها مكتوبة فيه 5 يطرو على ما اظن، او 3 يطرو. كذلك لانجات كانوا promotion 3 ب 15,000، 5,000 للوحدة. جافيل كذلك كان 23,000. هاد جافيل يعني قاطع مليح. هادو كاع نتاعي نتاع الشهر، ما عاد اللانجات راح نديرهم في بيت الخزين، يعني اللانجات عندي اللي نستعمل وهادو راح نديرهم في الخزين. شريت الفرماج هادي يعني كانوا يعني كلاو منها ولادي. شريت فرماج تاع بيتزا، شريت الزيتون يعني هادي غير 20,000 درت فيها الماء والخل. كذلك شريت زيتون اكحل تاع سلاطه. الفرماج هذا نتاع بيتزا يدير على ما اظن 43,000، لا 33,000 او 32,000. هاد المايونيز، هاد الصلصه الجزائرية دير ب 33,000. كذلك ال thon، هاد ال thon مازال يعني 18,000 لل série. الزبدة كذلك مازال 18,000. وش يعني هادو كماليات ضروري، يعني هو السكر والزيت والقهوة والعتاي، لكن هادو كماليات، بعض الكماليات. شريت هاد البسكويت ديال 10,000، والبيض يعني اللي هو ضروري. البيض يعني دائما انا يكون في الفريجيدان نتاعي، بالنسبة ليا انا اللي ما يستعملهش كل خطره، يعني انا ما نستغناش عليه، نشريه سوا غالي سوا رخيص، الله المستعان. البيض راه يدير 42,000 لل plat، كاين اللي راه يبيعه 40,000، كاين اللي راه يبيع 3 بلاوات ب 100,000. كذلك صابون الطرف هذيك دير 6,000. يعني ما نستغناش عليه صابون الطرف كما قلت لكم. يعني اللي ما شفتوهش راه عندي، كما الطعام، كما السميد، كما الفرينة، كما الدشيشه، كما يعني اللوبيا. انا بديت نشري اللوبيا راه ب32,000، يعني استغلوا الفرصة. كذلك العدس راه رخيص، اللي ياكل بكاسي، يعني كل شيء راه رخيص في هذا فصل الصيف. اللي بغى يعني يدي ويخزن المردود، كذلك انا شريت المردود، يعني اللي ما شفتوهش راه عندي. السكر كما قلت لكم يعني راه عندي، هذاك راح نديره في بيت الخزين، ما راحش نمسه، هذيك 10 كيلو. الزيت كذلك زوج راح نديره في بيت الخزين وواحد راح نستعمله. وكما قلت لكم بلا ما تنساو الحصاله نتاع رمضان، حصاله الصرف، يعني حصلت الصرف قلت لكم انا راني نرفد منها، يعني مانيش نخزن فيها، ولما نسحق نرفد. لو كان نسحق يعني غير كيما نقولوا 10,000 حرور بارد ولا راح نرفد منها، لكن تاع رمضان لا شفتوها يعني نبلعها، لكن مانيش نقيس فيها كل يوم. نجو يعني للصراحه كي شيط عندي الصرف نقيس فيها يعني واش كتب الله، لكن راني دايرها غير 5,000، 10,000، 20,000، مانيش ندير فيها القاعد، فقط كما قلت لكم 20,000، 10,000، 5,000. كما لاحظتوا يعني رميت في هذيك 25,000. وهذا الصرف راح نديره في حصالة الصرف، ولا احتاجيت له اكيد راح نرفد منه، لكن تاع رمضان ما راحش نفتحها. يعني كي نقول لكم ما راحش نفتحها، ما راحش نفتحها، ديروها يعني من درك، لموا فيها واش كتب ربي، راح تحتاجوه وتحتاجوه تحتاجوه بزاف. كان هذا هو فيديو اليوم اللي هو مشتريات نتاع شهر اوت. نتمنى يكون ان شاء الله عجبكم وديتو استفدتوا ولو بالقليل، يعني وبداو الخزين بداوه من درك، وخاصة في الحبوب. ربي يرزق كل وحده ويعمر دار كل وحده بالخير والبركة. والى الملتقى ان شاء الله في فيديوهات اخرى ووصفات اخرى، يعني ومشتريات اخرى. سلام.